تيتي. حبيبي. يا تيتي، ما في الحمد لله على السلامة انت وبنتك، ما في الحمد لله على السلامة. الحمد لله على السلامة. ليش شو هلا انت جاي المراية؟ لا هلا انا اجيت من السفر. إيه. العالم عم يسالوني انه ليش انه انا وقت عملت فيكي المقلب وقلت لك اني انا متجوز. ايه. وانت قلتي لي حرمتوني من محضر صحنايا. ايه طبعا. ايه ليه؟ لان هي البنت ما بتناسبنا. ليه ما بتناسبنا لك ستي؟ سلامتها بس ما بتناسب. ما بتناسبنا. يلي ما بياخذ من ملته بيموت بعيلته. إيه طب شو انا طب okay كل يوم عم اقول لك قومي انزلي اخطبي لي، صرت قد البهيم. قومي افتلي انزلي، حلاوة حلو شخصية الحمد لله مفضلة الله. قلت لك سلتك وبس. شو خاطبت لي شو؟ قلت لك صار لي قد ايه عم لك قومي اخطبي لي، انت وياها انزلي خدي لكن هون ما عم يعجبك، ورجيتك 100 بنت ما عم يعجبك، شو بسوي لك؟ انت ما بتروحي غير بدي الي بواب ثقيلة وقلميس وقدبه وبيوت وجخه. لك شو بدك لبسني قلميس؟ لا قولي له المثل، قولي له المثل، دق الباب العالي. لك قال المثل دق الباب العالي. ايه. وخذ الدار بينصان عرضك ويتوفر عليك المال. بدي بنت تكون قمة بالأخلاق، قمة بالمال، قمة ستي لا تحكي احكي قصص الشوام، نحن هيك دائما عاملين الشوام، بنضل من نطلع لفوق فوق فوق اخر شيء بنوقع. هي جوازة امي، جوازة. اي شو يعني؟ جوازة، بدنا ناخذ وحدة على كيفنا، تعجب الام وتعجب الاب وتعجبك. ما عم بفهم بدي اخذ وحدة على كيفكم ولا على كيفي؟ مين بده يتجوزها؟ لا انت ما دخلك، انت وامك ريا وسكينة قاعدين لي اخ. بدي لا شو مر ريا وسميكة. سميكة ريا وسكينة. ريا وسكينة. أنا بدي، أنت قلتي لي بعدين تيتا أمريكا وعدتني إنه تجوزني وحدة من أمريكا، باسبور. هلا استنى بكره باخذك ونروح لأمريكا. okay. بشوف 100 بنت، بس هدول بنات أمريكا كلهم مجوزين 100 واحد قبل منا. يعني ما بدنا، لا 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 لا، يعني ما في سترة وهيك. ما في سترة، boyfriend خاطرك، boyfriend. شوفي شوفي boyfriend. boyfriend يعني حبيبة. لك العمى. أيوة. لا لا ما بدنا. طب قلتي لي في بلندن. والله تبعات لندن ما بنقدر عليهم لكيتي. تبعات لندن خالك محمد ما عم يقدر عليهم. انا عم تورجيكم انه خاله عايش بلندن. طب اسمعيني، يعني ما فهمت ما عم نحسن عليهم، يعني مقرشين كثير بدهم مصاري؟ لك مقرشين وماديين ومعنويين وبدهم يبسطوا، بدهم يطلعوا على كيفهم ويبينوا. لا لا. ايوه. شو بدهم يبينوا؟ هي الزبدة. بدهم يبينوا جلدهم. لا لطيف. ايوه وانتم ما بتقدروا. لا ما بنقدر والله. الله. طيب بنلاقي وحده هون مثل العالم هون. ايه. اسمع مني. ايه. كاين هلا كم يوم بكره شايفه بنتين بروح بخطب لك اياهم، اصحك تكون عم تصور والله بذبحها. لا لا ما عم صور، شو انت بتفكريني انا بصور؟ اصحك تصور. ما عم صور والله. هذا بيعمل مقالب. لا لا ما ما عم صور. أيوة. ما عم صور، لا بيني وبين، اكيد بيني وبين، ما انا ليه عم اقول لك انا انهز بدني ستي على قد ما خلص، يعني لازم صار لازم اتجوز، الحمد لله الله مفضلها. يعني عم اقول لك يعني رجعتنا اياها على الفيديو. شفتها. إيه؟ شو ما حبيتها، ما بعد ما شفتها بالحقيقة ما حبيتها ابدا ابدا. يا لطيف يا لطيف يا لطيف، انا ما عم تخيليني بدها تتجوز وتيجي تعيش مع هدول العالم تنتين زينجا ورينجو. الكل بتسمع كلامها وانتهى الحديث. نحن زينجا ورينجو. سكر. ايه انت زينجا ورينجو. شلون بدهم يحكوا؟ يا من تراكي راكبه بطيارتك وطالعه من اوروبا لفرنسا لامريكا للندن لدبي، ما عرفتي تجيبي لي شي وحده عظمك ذهب. وين ايديكي؟ ورجي ورجي القدهبه، ورجي 6 فرطات 9 فرطات 30 فرطات. كلهم بعتهم للجمعيات الخيرية للايتام، ان شاء الله عمره ما حدا يرات. خلاص يلا. انت عطيتي كلهم للجمعيات الخيرية. انت عطيتيهم لجمعيات خيرية؟ ايه ستي. والله ما تكون عم تصور لقيني يعني. لا لا معقولة. المهم هلا ايمت بدي انزل انا هيك حس حالي نازل اخطب افرح نعمل حفلة، بعدين اذا احتفلنا وين بدك تعملي لي العرس؟ بدي شيء قبها، العالم يقولوا والله هذا الشاب المشهور ام تحسين اوه لعلع. خيم لك الاسطوح قد ستي شو بكره بتقولي لي بعمل لها كمان عرس انا ببيت اهلك بالجزمات. انت وين بيت اهلك؟ والله بابا وصلى بالميدان. بالميدان. ايه بس شو واذا عملنا لك عرسك ببيت عربي شو المشكلة؟ لا يعني انا بدي اعمل عرس. لا نعمل لك صالات. بدي اعمل عرس modern انا ستي. modern؟ ايه انا ما بعرف بال modern. يعني جديد وصاله وكذا. حبيبتي حبيبتي انا اذا ما عملتي لي Four Seasons انا ما بدي. ايه يلا بنات خالك كلهم عملوا بال Four Seasons، اعمل بال Four Seasons. لك شو انت ناقص؟ مالي ناقص والله، كل العائلة عملت Four Seasons. والله اي والله الله يخلي لي اياكم. طب اخر سؤال قبل ما امشي انا. ايه. انت تصور. ماني عم صور لك ستي. أيوة. في حال انا تجوزت، أيوة. شو النقوط؟ فيك تنقطيني من هلا؟ لا ما بركي تركتها. روح روح. شو بركي تركتها؟ نقطك على الاسكي. على الاسكي بنط. ما عاد في اسكي، بطلت وعيون امي بطلت. اليوم الزفاف. على الكرسي. قلتي شو دخلك انت؟ انت مني؟ انا انت شو؟ وامي واحد. المهم ستي. هلا يوم تتجوز، يوم العرس بنقطة. امتى نازلين؟ ما في شو، انت بتفرض علي شيء، بدي نقطك كمان. وليه عم تشفتري؟ عم بشفتر لانك كلامك كبير صاير. والله ما حكيت شيء. إيه، ليش عم تشفتري؟ انت نزقه، انت متنازقه. انا هلا واذا كانت العروس بتناسبني بنقطك، اذا ما حبيتها ما بنقطك. ايه بعرفك انك ما حتنقطيني اذا ما حبيتيها، هي المصيبة. انا ليه بدي اجيب وحده تعجبكم انت؟ انا قطع بنصيبي من وراكي ورا بنتك. روح لا تتجوز. ليش لا تتجوز؟ يا بتتجوز على كيفنا يا تتجوز. هي شفتوا، هي العائلات السورية. ايوه. هي العائلات السورية يا بتتجوز على كيفنا. لا امبلا، هي العائلات السورية يا بتتجوز على كيفنا يا ما بتتجوز. شو هالقانون هذا؟ هي اخوك تجوز على كيفي. طب انا مو مثل اخي. إيه ان شاء الله تقبرني ما احلاها ان شاء الله. انا مو مثل اخي يا اختي، انا بدي حر. انا قلت لك جيبي لي بجوزيني وحده معها باسبور، شو وعدتيني انت؟ وعدتيني لاقي لك وحده عندها باسبور. كثير بس ما بتوفي. قالت لي لا، ما هلا ما صار لها شهر نازله من امريكا امي. استناني طالعه راجعه هلا، هلا راجعه بيقول لي خالك في بنات عربية. الله يجزاك. بركي ان شاء الله. يلا لنشوف. يلا ضروري عربية ما في؟ لك ما شو بدك تاخذ وحده عربية بدها تكون هنيك. طب أجنبية. هي أجنبية ولدانة هنيك بس. لك ما بدي، أنا بدي وحدة تعطيني تكون أجنبية. ليه ما ناخذ أجنبية؟ وين المشكلة؟ لك شلون ناخذها أجنبية؟ بتطلع بالزلط ولا من ديننا ولا من ملتنا ولا من، ما بتقدر عليها. أقل كلمة بدك تحكيها معك بتقلعك، بتجيب لك البوليس بتقول لك قوم احلق. دغري. لك في بوليس؟ لك لا إذا في 11 ما بدنا. 11 شو؟ 11 111 ابدا. بدي على على الباب وبلا حمل شنطتك ونلا ولا بتقلعني. قالت بتاخذ نص مصاري. لك تطلع بشنتايتك بس فقط. تقليع يعني. ايه خلص. السلام عليكم. خلص. ليش عم وحده عربية مسلمة مؤمنة ان شاء الله مثل العالم والناس. هلا بعد شهر ان شاء الله طالعه بأمن لك اياها. اخر سؤال، في حال قلنا لك انت اختار، انت اختاري الجمال، الجمال شو بتختاري؟ انت في حدا عم يصور عم تخدعني، ما بقى بدي جمال بدي اياها الرابعة. جمال رابعة. مين رابعة؟ انت الثانية؟ رابعة زياد؟ شو الثانية؟ أنا okay okay خلص خلص، جوزوني، تجوزوا عني؟ اعطيكم ياني تتجوزوا فيني؟